السلام عليكم يا الناس الطيبين، رمضان مبارك والله يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. بزاف منكم كيسولوا هاد الأيام اش واقع في الدعم، واش كاين شي زيادة وعلاش وصلوني ميساجات. اليوم غادي نعطيكم التفاصيل الكاملة ديال شهر فبراير 2026. أول حاجة غنبداو بها هي التاريخ. بزاف كيسولوا وقتاش غيدوزوا الفلوس في البنك. رسميا الخلصة ديال شهر فبراير غدوز نهار الجمعة إن شاء الله 27 فبراير. يعني اللي موالف كيشد الدعم يراقب الحساب ديالو نهار الجمعة 27 فبراير، والفلوس غتبدا تدوز تدريجيا. تاني حاجة وهو خبر المفرح، الزيادة ديال 2026. كيف ما كان مبرمج هاد العام الزيادة دخلات حيز التنفيذ. الدراري الصغار ثلاثة الأولين اللي كنتو كتشدوا عليهم 350 درهم، وباش نوضحوا أكثر يعني 7000 ريال، دابا غتولي 400 درهم، يعني 8000 ريال لكل واحد. بمعنى آخر إلا عندك ثلاثة ديال الدراري غتزاد عندك في الخلصة 150 درهم، يعني 3000 ريال في الشهر. وحتى الأطفال اللي في وضعية إعاقة راه الدعم ديالهم مستمر ب 400 درهم، يعني 8000 ريال. بارطاجيو هاد الفيديو مع أحبابكم وصيامكم مقبول إن شاء الله. تهلاو.